لان الحب صعب، الحب ويا ال محمد صعب. وبس الزلمة يحب صدق. اي والله، والقلب لا يتسع الى افنان. لو ابا عبد الله وال محمد لو ماكو. مرات الادب مو بالكلام ولا مرات اكو ادب روحي، احنا نحتاج نتادب ويا سيد الشهداء. هو يراد لنا بعد. احنا نهذب نفسنا لازم. اي والله، يعني نحتاج. انا اليوم كخادم من تسالني شنو امنيتك، اقول لك امنيتي اكون اتادب ويا سيد الشهداء. شاهد الله على كلامي يعني. الله يوفقك ان شاء الله. مو مبالغه، لان الادب ويا ال محمد صعب، حيل صعب. اي انه تخدم سيد الشهداء، ملائكة السماء تتزاحم على خدمة سيد الشهداء، ويجي مسلم وغير مسلم يخدم سيد الشهداء، هاي كبيرة. انا دوم احكيها بالمجالس، اقول للناس الموجودة بالمجلس، اقول له انت ما جيت يعني من نفسك انت سعيت وتريد تجي للمجلس، لا، الزهرة كاتبه اسمك اليوم تجي للمجلس. والله اكو ناس توصل لباب المجلس.